بونسوار مي زيليف. اليوم راح نخدموا الفيديو ديال ليبوتيز. كنتو كتبتوا لي انكم بغيتوا ليبوتيز في لي كومونتير بزاف. هاد الدرس هذا حتى هو كاين نهار الامتحان الجهوي مكتوب في الاطار المرجعي ان غادي يكون عندكم ليبوتيز الفرضيه. ديجا كنت خدمتو معكم فيديو ديال لا كونديسيون، درت فيديو فيه لا كونديسيون الشرط لي موين اللي كنستعمل في الشرط مع ليبوتيز. غير هو الفيديو كنت خدمته وما كانش واضح، ما كانش الكتابه باينه مزيان، وليت عاودت هاد ليبوتيز هذا بوحدو. هاد الدرس هذا كتبان في الاطار المرجعي انهم غادي يعطيو لكم على شكل طابلو ديال سيتوياسيون اينونسي. هذاك الطابلو ديال سيتوياسيون اينونسي راه خدمته معكم في الفيديوهات، يعني في تقريبا دابا شي جوج سيمانات خدمت معكم ليبوتيز وخدمت معكم لا كونسيسيون على شكل دي طابلو. الطابلو ديال سيتوياسيون اينونسي غترجعوا لداك الطابلو ديال سيتوياسيون اينونسي، غادي تراجعوه مزيان. وكيفاش غادي تخدموا ان هذاك الطابلو اللي غادي يعطيو لكم انت خصك دير فرضيه من عندك. وكيفاش غديرها؟ خصك تكون مطبق القاعده. وهنا غادي تشوف هاد لا فيديو القاعده كيفاش تعرف السي بلس هادي شنو كيتبعها، شنو هما القواعد اللي كنستعملوا، وعاد باش تعرف تخدم داك الطابلو. لا ريغل جينيرال بالنسبه للقاعده كيفاش غادي نخدموا ليبوتيز الفرضيه، يعني القواعد ديالها كيفاش غادي تطبقوها. عندنا ثلاثه ديال الحالات: سي بلس بريزون بلس لو فيتور. يعني انا الا درت سي، شنو كتعني السي؟ اذا دونك القاعده الاولى الفرضيه انا غير كنفترض، يعني كنفترض شنو هما الادوات اللي كنستعمل باش نطبق الفرضيه، هي او كا او ولا اذا اللي هي السي. دونك عندنا ثلاثه الحالات كنخدموهم في السي. اولا عندنا سي بلس بريزون، يعني السي يعني اذا كان شي حاجه كنديرها في البريزون، بلس لو فيتور يعني الكماله ديالها، الكمالات الفرضيه فاش اما فيتور اما بريزون اما لامبيراتيف الامر. يعني بحال هاد ليكزامبل اللي عندنا هنايا: سي جو فيني مون طرافاي، يعني هنايا سي اذا جو فيني لو فيرب فينير فاش في البريزون. يعني القاعده الاولى انا كنطبقها، هو الفيرب الاول في البريزون، الثاني فاش غيكون اما فيتور اما بريزون اما لامبيراتيف. لامبيراتيف عندها طريقه اخرى كنخدموا بها، يعني ديما تركزوا غير اما ما فيتور ولا بريزون، تنوريكم لامبيراتيف كيفاش. دونك هنا سي بلس بريزون كتعطينا فيتور ولا بريزون. يعني سي جو فيني مون طرافاي، انا دابا الا ساليت الخدمه ديالي دابا، je pourrais venir chez toi ce soir، يعني غنقدر نجي عندك هاد المساء. يعني انا اللي درت الفرضيه الا افترضت انا في الحاضر دابا، الكمالات الفرضيه ديالي فاش كنديرها في الفيتور ولا بريزون. هي ما عندك ما تفهم في الدرس، كاينه قاعده خصك تحفظها، يعني سي بلس بريزون كتعطي فيتور وتكون حافظ الكونجيغيزون. انت حفظتي القاعده ومن بعد كدير تصرف الافعال. وهاد الكونجيغيزون اللي عندنا في هاد القاعده كامله انا حطيته لكم، عطيتكم فيتور لامبارفي الكونديسيونيل بريزون كونديسيونيل باسي بقى غير بلوس كو بارفي غادي نخدموا معاكم. دونك نشوفوا القاعده الثانيه. القاعده الثانيه: سي بلس لامبارفي بلس كونديسيونيل بريزون. يعني سي الفرضيه اللي اخترت انا في لامبارفي، يعني هذا في الماضي، يعني الكماله ديالها فاش كونديسيونيل بريزون. هو ملي كيعطيك في الامتحان كيعطيك السي حداها فيرب والفيرب الاخر كيكون ما مكونجيغيش ما مصرفش. انت خصك تصرفه من خلال شنو؟ من خلال الفيرب اللي مصرف حدا السي. مثلا السي حداها لامبارفي، الاخر ما مصرفش، راه غتصرفه في كونديسيونيل باش تعرفها بالقاعده. يعني السي بلس لامبارفي كونديسيونيل. دونك هنا ليكزامبل: si j'avais de l'argent j'achèterais une voiture. دونك هنا شنو عندنا؟ سي بلس لامبارفي لو فيرب هذا اللي مسطر عليه انا جافي لو فيرب افوار، يعني الكماله ديال الفرضيه ديالي فاش نفترض الكماله في الكونديسيونيل بريزون جاشوتوري. بالنسبه للكونديسيونيل كيف ما قلت لكم راني خدمته في فيديو، يعني كيفاش تصرفوا الافعال في الكونديسيونيل، كيفاش تصرفوا الافعال في لامبارفي، حيت هي القاعده راه تحفظها ولكن تطبقها خصك تكون حافظ لا كونجيغيزون. دونك هذه بالنسبه للقاعده الاولى قلنا سي بلس بريزون كتعطي فيتور ولا بريزون امبيراتيف. يعني كاينه واحد الحاله كنخدموها بطريقه اخرى مختلفه تنخدموها، ولكن لا بلوبار كيتخدم غير سي بلس بريزون كتعطيها فيتور يا بريزون. دوزيام سي بلس لامبارفي بلس كونديسيونيل بريزون. troisième كاينين ثلاثه ديال لي ريغل: سي بلس لو بلس كو بارفي، يعني بلس كو بارفي هذا زمن مركب شنو كيعطينا؟ كونديسيونيل باسي. كونديسيونيل باسي راه يلا خدمتو معكم اليوم كيفاش تكونجيغو الافعال في الكونديسيونيل باسي بقى بلس كو بارفي. دونك هنا ليكزامبل: سي جو نيتي با اريفي اون روتار، يعني كلشي في الماضي، يعني هنا غير كتقول الا ما كنتش وصلت معطل. سي جو نيتي با اريفي اون روتار، هنا شنو عندنا؟ ايتي اريفي ايتي لوكسيليير اتر في لامبارفي زائد البارتيسيب باسي هذا هو البلس كو بارفي. J'aurais vu le début du film.
يعني كون وصلتش معطل j'aurais vu le début du film. دونك هنا j'aurais vu aurait conditionnel présent زائد vu هذا participe passé يعني لو فيرب voir في الكونديسيونيل باسي. دونك هذه قاعده وخصكم تحفظوا الافعال ديالها. دونك نشوفوا ليكزارسيس حيت ليبوتيز راه ساهله بزاف ومازال عندنا اوكا او ما كتبتهاش لكم. اوكا او يعني بليس كونديسيونيل. ملي كتكون عندنا اوكا او نتايا فرضيه كنفسرتو كنديرو كونديسيونيل. دونك ليكزامبل الاول s'il fait beau demain on faire un pique-nique. دونك انا فاش غنصرف فير باش غادا نعرف الزمان اللي غادا نصرف فيه غنمشي نشوف سي il fait فاش مصرف بريزون يعني سي بلس بريزون. في القاعده سي بلس بريزون شنو كتعطيني اما بريزون اما فيتور. اذا اون فير غنصرف الفيرب فير اما بريزون اما فيتور. يعني سي في بو دومان اون غنديرو فورا اون انا البرونو بيرسونيل اون كتعطيني il يعني اون كتعود ليا الايل. دونك غنديرو اون فورا ولا غنصرفو في بريزون اون في. دونك سي بلس بريزون يعني انت ملي كتشوف سي حداها بريزون كتكمل القاعده. بريزون كيعطينا فيتور ولا بريزون. دوزيام سي فو فونير. دونك هنايا سي فو فونير دابا اللي غنشوف واحد السي انا ما مصرفش كاع ندير نعرف والفيرب هو اللي انا مسطر عليه جوغي بي. دونك اوري بي فاش مصرف دابا اللي حدا انا غنصرف السي اللي حدا هذا جا ما مصرفش. اذا نمشي نشوف الجهه الثانيه فاش باش نعرف. دونك اوري بي شنو هذاك اوري بي هذاك لو فيرب بوفوار نصرف. عندنا هذا زمن مركب اوري هذا اوكسيليير avoir في الكونديسيونيل بريزون زائد بارتيسيباسي يعني هذا كونديسيونيل باسي aurait pu. دونك كونديسيونيل باسي سي بلوس كو بارفي كتعطيني كونديسيونيل باسي. يعني هذه القاعده كنجي نشوف الجهه الثانيه باش نعرف الجهه الاولى. اذا فونير غنصرفوه فاش في البلوس كو بارفي. دونك شنو غيولي vous étiez venu. venir كيتكونجيغا مع لوكسيليير être هذا حيت زمن مركب plus que parfait. vous étiez venu. الثالثه سي tu suivre يعني اللي حدا سي ما مصرفش غنمشي نشوف الثاني تي trouverais. فاش مصرف trouverais في الكونديسيونيل بريزون. اذا سي بلس لامبارفي كتعطيني كونديسيونيل بريزون نعرف الجهه الثانيه فاش باش نعرف الجهه الاولى. دونك هذا كونديسيونيل. اذا كونديسيونيل عندي في السطر ديال لامبارفي. يعني شنو غنقول سويفغ غنصرفو في لامبارفي شنو يولي سي تي سويفي. يعني si tu suivais les indications tu trouverais ton chemin. donc l'exemple الرابع si tu avais suivi mes conseils. donc اللي حدا السي مصرف اذا غنكمل عادي غنشوف السي فاش مصرف افي سويفي بلس كو بارفي. يعني بلس كو بارفي شنو كيعطيني كونديسيونيل باسي. اذا غيوسير غنصرفو في الكونديسيونيل باسي. conditionnel passé ou plus que parfait هذا زمن مركب. donc si tu avais suivi mes conseils tu aurais réussi. tu aurais يعني réussir غنصرفو في الكونديسيونيل باسي يعني كيتكون ليا من لوكسيليير زائد البارتيسيباسي ديال réussir يعني tu aurais réussi. la dernière phrase si je faire. donc اللي حدا سي ما مصرفش اذا نمشي نقلب على الاخر je pourrais هذا لو فيرب pouvoir فاش مصرف في الفيتور je pourrais. اذا فيتور الجهه الاولى شنو تعطيني بريزون حيت كانت سي بلس بريزون شنو كتعطي فيتور. يعني سي جو في مي دوفوار جو بوري جوي دهور. دونك هي القاعده اللي عطيتكم انا سي الاولى سي بلس بريزون كتعطي فيتور ولا بريزون. سي بلس لامبارفي كتعطي كونديسيونيل بريزون. سي بلس كو بارفي كتعطي كونديسيونيل باسي. هادو راه محفوظين وتقدر تحفظهم بالزربه ولكن خصك تطبق. ها انت حفظتيهم خصك لا كونجيغيزون كيفاش غادي تصرف الافعال. دونك كيف ما قلت لكم انا رجعوا للفيديو اللي درت ديال الباسي سامبل انا واخا ما تحتاجوش ودرت الكونديسيونيل بريزون كونديسيونيل باسي الفيتور لامبارفي. يعني درته بواحد الطريقه سهله كيفاش تراجع الافعال وتحفظهم. وهذا الدرس هذا ديال ليبوتيز غادي يعطيوه لكم في الامتحان على حسب الاطار المرجعي غادي يعطيوه لكم على شكل طابلو ديال سيتوياسيون انونسي. وهذاك الطابلو ديال سيتوياسيون انونسي راه هو خدمته معكم يعطوه لكم في جوج دروس ليبوتيز الفرضيه ولا كونسيسيون تناقض. دونك لا كونسيسيون ليبوتيز حتى هما خدمتهم معكم. في هاد لا فيديو غادي نحط لكم يعني نحط لكم اللين ديال
ديال الفيديو اللي خدمت فيه الكونجوغيزون ديال الفيتور وديال الكونديسيونيل بريزون كونديسيونيل باسي. المهم الكونجوغيزون كامل اللي خدمت نحطها هنايا باش تحاولوا تراجعوهم.